بباب الفندق الصبح بدي اطلع على الدوام، بس هيك وقفت شوي الصبح اشرب قهوة باب الفندق. زي ما انتم شايفين الحي كثير حلو. هاي مدخل الفندق، هو فندق 3 نجوم. حي كثير حلو. هاي المترو مشى، هذا الترام هو زي المترو بس على الشارع فوق. هاي الحي تبع الفندق. هذا السوبر ماركت اللي بجنبنا، هذا لواحد تركي بس محترم، صرت انا وياه صحبة. هاي مطعم. لا برضو هذا سوبر ماركت وصيدلية. هاي مدخل الفندق تبعنا اللي احنا نازلين.